من سوق السبت الفقيه بن صالح، ها الغلة ها القصيب وتينطر على القصيب. التلاميذ ديال المدرسة راه ما تسوليش. في الاعلام كيتكلم على انه ينصف التلاميذ ديال المدرسه، وهذا الشيء دار على المدرسة وعلى التلاميذ اللي كيبقاو في الطريق. التلاميذ ديال الطريق راه ما مديوره لهم حاله زينه، راه مبراسيهم، راه الكراسة تيريح فيهم مول القصيب اللي كيخلص circa. اما هذاك اللي مخلص l'abonnement، انا تنعرف الشركات في العالم، les abonnés اللي تيتهلاو فيهم تيخلصوا الشهر. هذا كان بلا ايه، داك اللي تيخلص ذاك النهار تيجري على الدري تيقول لي: شوف، لصق لصق لتحت، لصق لتحت. واش هذا اللي غيلصق لتحت ما مخلصش 124 درهم؟ وبالله عليك، مخلص 124 درهم ديال l'abonnement ديال الشهر وتيبراسي فيه، تيبراسي فيه. دير الرقم 7 مثلا، الخط ديال حد بوعكبه دير فيه 7 ومن تحت ال5، يعني وشوف لما عجبتكش هذاك الخط ولا داك الفاش وقلب الطريق للاربعه، يعني غادي يهز الورقة ديال الاربعة غيحطها فوق السبعة وهو في طريقه للاربعه الفقيه بن صالح. الاربعة الفقيه بن صالح راه ماشي ديالك بوحدك. الاربعة الفقيه بن صالح تنعرف راه ديال بني عمير وديال بني موسى وديال بني شكداد. راه ما يمكنش يجي فاسي ياكل غله بني موسى وبني عمير وبني شكداد. هذا راه منكر. هذه راه غله ديال المواطنين اللي تابروا وخرجوا من المستعمر وطاحوا وناضوا ومشاو للسجون، وكاين فيهم اللي تعدم وكاين فيهم اللي مات وكاين فيهم اللي وقع عليه الاعتقالات السياسية وكلها واش داروا ليه. ولكن باش يجي واحد من فاس وتبداو تخلعونا، هذا فاسي فيري، هذا فاسي، هذا فاسي الاخر، راه ما تنتخلعوش، راه ما تنتخلعوا من حتى واحد، راه ما تنعرفوا جلاله الملك، والله راه ما تنعرفوا حتى واحد. راه حنا لا قلتوا لنا فاسي فيري، انا بعدا انا لا داز من حدايا راه حتى السلام ما نتشركاش معاه، وتنقسم ليك على هذا الهضرة. راه ما تيهمنيش انا اشنو شحال عنده ديال ال capital. انا راه كيهمني اش عطى للبلاد، اش عطى للبلاد. مقاوم، مناضل، شهيد الوحدة الترابيه، اش دار لهاد البلاد؟ البلاد حنا الناس ديال السلطة تنجوهم ياخذوا بعين الاعتبار ان هاد المواطنين راهم خوتهم وراهم تيأيدوا اي طرح شوفي. حنا العمالة والامن تيعرفونا بحاجة وحده، صحاب الطاكسيات. هذا راه غادي service ديو فابور، هذا غادي service لا تجي ديو فابور. وملي كنوقفوا حنا على شي حاجة.